مش رافض. عقوبة يعني إن أنا آخد 5 أسئلة ولا؟ لا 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 هو عشان بس عايزين يسألوا حاجة كده. Wir wollen, wir wollen viele Fragen stellen. مش عقوبة ولا حاجة. Das kann ich schaffen. Okay. Also wir haben unser schlechtestes Spiel gezeigt hinter mir. ده أسوأ ماتش لعبناه في تحت قيادتي. Wir haben wenig zusammengebracht, wir haben wenig Rhythmus gehabt, wenig. كانش عندنا ريتم، ما كانش في أي رغبة، ما كانش في أي أداء. Wenig Ideen. أفكار قليلة جدا، ما فيش أفكار للعب القدام. In der Halbzeit ja, haben wir das versucht ein bisschen zu korrigieren. بين الشوطين. Etwas besser. حاولنا نحسن ده بين الشوطين، كنا الشوط الثاني افضل نسبيا. وبعدين جبنا جون. ما كناش منظمين على الاطلاق بحيث ان احنا نخرج بالثلاث نقط. وانا كنت لسه دلوقتي بتكلم على الفرقه. وان انا مش متقبل ده ومش هقبل الكلام اللي بيحصل ده. لو كنا فاكرين ان احنا نقعد نلعب كوره ان احنا نجري لقدام وخلاص من غير ما يكون في تنظيم دفاعي. ده مش هيحصل. والجون اللي دخل فينا كانش اي لازمه. وبرضه قدام جات لنا برضه فرص ضيعناها برضه. كانت فرص محققه كنا ممكن نحرز منها اهداف. طه عبد الله، كنت محتاج اعرف ايه سبب استمرار رغبه حضرتك في اشراك المهاجمين رؤوس الحربه زي محمد شريف وشادي حسين في مركز الجناح رغم ضعف الاداء الهجومي اللي بيقدمه الاهلي، وان حضرتك بتقول ان الاهلي بيعاني من نقص في مركز راس الحربه. Warum sind Sie fest überzeugt, dann die Stürmer von Ahli wie Sherif und Shadi an der Seite spielen zu lassen, obwohl man sieht, dass Ahli offensiv nicht so stark sind, beziehungsweise sie haben sich auch beschwert dann über die offensive Leistung der Mannschaft. Und trotzdem lassen sie dann die Stürmer dann an der Seite spielen. Ja, also ich habe mit Karoba im Zentrum gespielt. Man lebt auf Karoba, Markus Ras Al-Harb. Meine Frage dann über Shadi und Sherif, dass sie dann an der Seite spielen, obwohl das ist nicht deren Position. Ja, wir haben beide gespielt auch schon. Also Shadi hat mit seinem freien Vorder das gespielt. Und, Sherif auch. Sherif auch. Ja, und Sherif ja auch. شادي لعب في النادي السابق لي، كان بيلعب في مركز الجناح، وشريف اصلا مركزه الاساسي اصلا جناح. وشريف دخل وكان كويس، ما كانش وحش. وخلق فرص برضه من مركز الجناح. ومهاجم بالنسبه لي مش معناه واحد بس واقف في قلب في القلب في العمق بس، ولكن ممكن بيتحرك في الاطراف. ده جزء من ان انت تكون في الجزء الهجومي.